كان. منيح مالي شيخ خليني عريانه. يا non non، مش عالفة، non ماهوش جزائري، مغربي مغربي. انا تونسي. سفيان، شنو تعمل في الدنيا يا سفيان؟ اهل المغرب على راسي وعيوني يا اهل تونس، وشو بدك يعني؟ شو معناها؟ ما فهمتش. شو باغي توصل؟ الرساله اللي باغي توصلها شو هي؟ شنو الرسالة؟ رسالة شنو يا سفيان؟ انا قلت لك جزائري، قلت ما راكش جزائري. علاه ماني جزائري؟ لا، انا نعرف جزائري، معناها ما شاء الله الجزيرية معناها قرحين les hommes. وانا شنو ندير؟ غير شعري من درت له هكا ما عجبك حال؟ Non mais سفيان، ما غير ما تغش، خلينا نحكيو open mind، يعني ouvert d'esprit. ما نطولش معاك parce que تصنت لي. Stop stop، انا درك راني نحكي معاك، غادي يديروا لنا 44 record. اهدر معايا باداب كيما طلعت معاك باداب، ça va؟ والله على باداب يا سفيان، والله باداب يا سفيان، والله باحترام. باداب. اهبط اهبط يا حوج يا تبلادي، تقولي راه كاري ليا يا حوجي. بغى ما عادش بغى، ما عادش بغى يحطني، اللي يجيب له ان شاء الله قاتله. ولا عرفت الشعر درت له هاك. هاتي لي مساسيك، نوضي جيبي لي مساسيك وجيبي لي الشعر، نوضي كواساني قسما بالله. نوضي جيبي لي، جيبي الشيشوار وجيبي لي المكياج. هيا هكا عندك. هاو شابه يا تمرين.